السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي العزاز، مرحبا بكم اليوم في فيديو جديد. اليوم حنا درنا فيديو مع الدجاج. هانتوما تشوفوا خوتي الدجاج البلي مع الدجاج الفيومي و واحد الكوبل ديال الفريزي. هانتوما تشوفوا الدجاج شيقاقي. الدجاج دابا راه شبعان هنايا، كلا مزيان تبارك الله. عطيتو الماكله في الصباح، الماكله عطيتو الشعير والقمح، وعطيتو من خص داك الربيع ديال الشلاضه وكاع اللي تيشيط عليهم الشلاضه تنجيبو ليهم. باش تشوفوا هاهي كانيل، هاي كان حتى هي راه معاهم هنايا في مساهمه معاهم هنايا في البيت. هما مساجمين تبارك الله مع البقايا ديال الربيع، وتبقى يمشيو في الارض ناشطين الحمد لله. اللهم بارك تبارك الله. هما الدجاج تنفيقنا في الصباح بكري نعطيهم الماكله ديالهم باش ياكلوا يشبعوا، باش يديروا الانتاج ديال البيض في الصباح. ياكلوا في الصباح راه يديروا الانتاج ديالهم ديال البيض يبيضوا مزيان. تشوفوا خوتي القنيه حتى هي تعجبهم الخبز كارم، هما الدجاج تعجبهم الخبز كارم، عطاو ليهم تياكلوه. كاني راه مولفه مع القني، مولفه مع القني هنايا، تعامل معاهم وكلشي موالفه مع بعضياتهم هنايا. من درت لهم هذا البيت ديال الدجاج هنايا الحمد لله، الدجاج ولا مشمش مزيان ولا مرتاح في الصحه ديالو ولا بخير الحمد لله. كما تشوفوا خوتي هما الطويرات ديالي، طويرات هما تبارك الله. باقي ما طلقت الزواج، نزوجهم باقي ما طلقش، بغيت حيد شويه د هذا البرد عاد نولي نطلق الزواج باش يتزاوجوا. شوفوا دخلت واحد كان بيض حليب، هاهما عندي بعد جوج كوبلات دخلتهم بويض حليب. شوفوا هاهما هنا واحد النتوى، هاي كاينه مع هاد النتوى الصفر والبيض حتى هي داخله في البداله باقا ما صفاتش مزيان. تنعطيها خوتي الدوش كل نهار مزيان لا باش يساعدها في البداله باش تصفي مزيان يطلع ليها الريش. هاهما كما تشوفوا خوتي راه الريش يطلع ليها، هاهي باش تفرفر، هاهي الريش يطلع لها من الصدر ما تبقاش عريانه، تيتغطى لها هذاك الصدر ديالها، حيت الدوش تيساعد الطيور باش يبدلو يصفيو مزيان. كل ساعه يبقى يدوشو بالماء والماء مزيان صافي. هنا داير لهم الماء يساعدو مزيان في البداله.
يوليو الطيور نقيين وزوينين. هذا هو البيض، ها هو. ندوزو نوريكم طيور الحسون، طائر الحسون، طائر الحسون. هذا قرع قديم تبارك الله، يتكلم. هذا عاوتاني قرع ديال هذا العام، هذا اللي داز. وهذا كنار سود من الطيور المهاجرة، كنار سود شوارتي صفي. هذا ذكر بيد حليب تبارك الله، تا هو الكلام مزيان. الكنار ويبقى يتكلم ان شاء الله. هذا ذكر الحسون جدر، هذا عنده تقريبا شي عامين القفز. هادي كانيل كيما العادة، كانيل. هادي كانيل وهي مرتاحة مع راسها مع الدجاج والقني، مع الدجاج والقني. مزيونة تبارك الله. كانيل، كانيل غزالة، ما كانيل حبيبة. كانيل عزيزة عليا، تشوف فيه تا هي تبغيني. دابا تتنقي راسها باللسان ديالها، يعني تنقي المشاكل الفورية وتكون هكذا. حنا خوتي نشوفوا ان شاء الله الدجاج ونشوفوا الحصيلات ديالو، واش كاين شي بيض. انتم ان شاء الله نشوفوا البيض الدجاج. هذه التوله تبارك الله جبتهم صغار، بلا توله بيضاء يعني تتقاقي دابا تتجمع البيض. دابا تتعلم بان راه بدات تتبيض. نشوفوا اخوتي ان شاء الله. الحمد لله بيضات، كاين لنا بيض تبارك الله. هنا مرة مخلط، هنا البيض ديال الفيومي وديال الدجاج البلدي. الدجاج الفريزي تتبيض معاهم هنايا تبارك الله. هنا بيض هنا. احنا نمشيو للصندوق. درت لهم هاد الصنادق ولاو تيبيضوا مزيان، درت لهم فين ما عجبهم يبيضوا يرتاحوا هنايا مزيان. الدجاجة هنا كاينة قارقة، هي رزات بيضة. حيدنا ديك البيضة شربتها، هي باغا تبيض مسكينة، باقي قريبة تبيض.
تتنوض تتخلع تتمشي بعيدا بالجهد بشويه بشويه بشويه. هما البيض كاين البيض تبارك الله. خير والبركة تبارك الله الحمد لله. باغا ترجع لبلاصتها باغا تبيض هادي. هادي باغا تبيض ما كملتش البيضة ديالها نوضتها. هانتوما اخوتي الحمد لله خير سيدي ربي. البيضات هما جمعتهم اللهم لك الحمد. بيض نقي وجديد وزوين تبارك الله كبير. كبير تبارك الله. ايوا خوتي تنقول لكم انتم الحمد لله تبارك الله الدجاج زوينين والحمد لله شفنا الحصيله ديال البيض الحمد لله تبارك الله خير موجود. وهاد الدجاج لا تغليتيه فيه في الصباح وكلتيه مزيان راه يبيض لك مزيان، ما تخليهش يبقى بالجوع يبقى بالجوع ما واكلش مزيان، حيت الاكله مزيان راه يبيض. ايوا كلشي مزيان الحمد لله خوتي. والفريخات زوينين هما كلشي مزيان مالي نقيين تبارك الله في صحة مزيانة اللهم بارك يا رب اللهم بارك يا رب. هما التيوجات دابا راه كاين شي حدين مازال ما بيضوش غادي يدخلوا يبيضوا. وخوتي تنقول لكم ان شاء الله حتى الفيديو جديد ونقول لكم السلام عليكم. ما تنساوناش اخوتي بلي لايك ديالكم ولي كومونتير ديالكم زوينين وفعلوا لنا الجرس باش ديما يوصلكم اي جديد. وتنقول لكم السلام عليكم اخوتي. سلامه.